السلام عليكم. اذا نكملوا لا سيري ديكزارسيس في شيمي اورغانيك. الوغ بالنسبه ليكزارسيس 1 راه كنا خدمناه واحد ليكزارسيس اللي بسيط بزاف. او دابا ندوزو ليكزارسيس 2 اللي فيه لا نومونكلاتور دي زالكان اي دي زالسين. نومي لي زالكان سويفون. الوغ بالنسبه لا نومونكلاتور دي زالكان هاد لو طابلو ضروري ما تكونوا حافظينه. ما غاديش ينفعكم غير باش تعطيو لو نون ديال الالكان بوحدو، مي باش تعرفوا يعني تجيكم سهله لا نومونكلاتور ديال لي زوتر كومبوزي اورغانيك. لان راه قلت لكم بالنسبه لي زالكان لا نومونكلاتور ديالهم راه هي لا باز ديال لا نومونكلاتور في لا شيمي اورغانيك. اذا نبداو بالالكان الاول. الوغ هنا كنشوفوا بان عندي واحد الالكان اشين غاميفي. الوغ ليطاب الاولى كنحددوا لا شين لا بلو لونغ، يعني اللي فيها لو نومبر كبير ديال لي زاتوم دو كربون. الوغ نقدو ناخدو هادي كما نقدو ناخدو هاد لا شين هادي، يعني كاملين غيكونوا فيهم 4 اتوم دو كربون. الوغ هنا كنشوفوا بان راه عندي واحد لو جروب. الوغ هذا لو جروب الكيل. هاد لا شين برينسيپال كنشوف شحال فيها ماتوم دو كربون، فيها 4 اتوم دو كربون. كنمشي لو طابلو سي لو بوتان. الوغ هنا كنكتب بوتان. كاين هنايا هاد لو جروب الكيل خصني نحدد لا بوزيسيون ديالو. الوغ كنرقم هاد لا شين منين كنبدا من الجهه اللي قريبه من هاد لو كربون بورتور ديال غاميفيكاسيون. الوغ هنا سي 1 2 3 4، وبالتالي فين كاين هاد لو جروب الكيل؟ كاين في لو كربون 2. الوغ كنكتبو 2 ميثيل. الوغ هذا سي لو ميثيل بوتان. ندوزو للالكان الثاني. الوغ اول حاجه كنحددو لا شين برينسيپال. الوغ نقدو ناخدو هادي كما تقدو تاخدو هاد لا شين هادي ولا هادي ولا هادي، المهم يكون فيها 4 اتوم دو كربون. الوغ 4 اتوم دو كربون يعني بوتان. عندي دي راميفيكاسيون يعني دي جروب الكيل هنا وهنا. الوغ نرقم هاد لاشين. هنايا اما نبدا من هاد الجهه هادي 1 2 3 4، يعني غادي يكون الميثيل في لو كربون 2 وميثيل في كربون 3. حتى الا بديت من هنا راه ميم شوز غادي نلقى في 2 و 3. الوغ كنديرو 2 3. عندي دو جروب ميثيل. الوغ كندير دي ميثيل دي ميثيل. الا كانوا 3 كنكتبوا تري ميثيل بوتان. بالنسبه للالكان الثالث هذا راه كربون اشين لينيير، وبالتالي ساهل. عندي 3 اتوم دو كربون وبالتالي سي بروبان. يعني فاش كتكون لاشين لينيير راه هذا هو لو نون ديالها. دوزو للالكان الرابع. الوغ نحددو لاشين لا بلو لونغ. الوغ غير تشوفوا واحد لالكان اشين غاميفي. الوغ قلب على لاشين لا بلو لونغ. الوغ لاشين لا بلو لونغ هنا خصكم تردوا البال راه ماشي هادي. الوغ الا حسبنا هنا غنلقاو 5 اتوم دو كربون، مي الا خدينا هاد لاشين هادي كوم شين برينسيپال شحال غنلقاو فيها 1 2 3 4 5 6. الوغ هادي هي لاشين برينسيپال. بالنسبه لي جروب الكيل كاين عندي هنايا لو ميثيل، حتى هنا ميثيل وهنا ميثيل. الوغ بالنسبه لاشين برينسيپال قلنا فيها 6 اتوم دو كربون وبالتالي سي اكزان. دوزو دابا لي جروب الكيل. الوغ بالنسبه لي جروب الكيل عندي هنايا غير ميثيل. خصني نحدد لي بوزيسيون ديالهم، وباش غنبدا لا نيميروطاسيون واش من هاد لو كربون هذا ولا من هذا. كنشوفوا لو كربون اللي قريب من لا بروميير راميفيكاسيون. الوغ هنا جايه في 2. الا حسبت من هاد لو كوتي هذا، يعني الا بديت لا نيميروطاسيون من هاد لو كربون غادي تجي في 1 2 3، يعني غادي نختار في هاد لو سونس هذا. الوغ كاين لو ميثيل، كاين دو جروب ميثيل في 2 وكاين هنايا في 4. الوغ كنكتبوا 2 2 4. كاينين 3. الوغ تري ميثيل تري ميثيل اكزان. بالنسبه لو كربون 5 الوغ لاشين لا بلو لونغ هي هادي. فيها 7 اتوم دو كربون وبالتالي كنرجعوا لو طابلو اللي خصكم تكونوا حافظينه. الوغ لو طابلو كيعطينا سي لو هبتان. بالنسبه لي راميفيكاسيون عندي هنايا ايتيل، هنايا ايتيل وهنايا ميثيل. الوغ منين غادي نبدا؟ واش من في هاد لو سونس لا نيميروطاسيون د لا شين برينسيپال واش في هاد لو سونس ولا في هاد لو سونس؟ قلنا كنبداو من لو كربون اللي قريب من لا بروميير راميفيكاسيون. او الا بدينا من هنا سي 1 2 3 4 5 6 7، يعني لا بروميير راميفيكاسيون كاينه في لو كربون 3. الا بدينا من هنا غادي تكون في لو كربون 4، وبالتالي كنبداو لا نيميروطاسيون
من هاد لو كربون هذا. الوغ فين كاين لو ميثيل كاين في 3 و ايثيل كاين في 4. فاش كنجيو نكتبو كنبداو ب ايثيل لان كنمشيو بلوردر الفابيتيك او سابقا ام، وبالتالي كنبداو الايثيل كاين في 4. من بعد كاين الميثيل في 3. Eptan. Deuxième question 2. Écrire les formules semi-développées des alcènes suivants. Alors هنا العكس، عطاونا هما لي نون ديال هاد لي زالسين، حنا غادي نحددو لي فورمول سيمي ديفلوبي. alors نبدا بالالسين نيميرو 1. alors فاش كيعطيونا لو نون حنا غنحددو لا فورمول سيمي ديفلوبي. alors كنمشيو شكون اللي كيعطيني لا شين برينسيپال، كنمشيو لهاد بنتين. alors هنا كنعرف شحال من كربون في لا شين برينسيپال. alors بنت كنرجع لو طابلو، alors سي 5 وبالتالي هنا سي بروبان. alors سي 5 اتوم دو كربون. alors كنكتبو 5 اتوم في لا شين برينسيپال، غادي يكون 5 اتوم دو كربون. راه السين وبالتالي غادي تكون واحد لا دوبل ليزون فين كاينه لا بوزيسيون ديالها في لو كربون نيميرو 1، يعني اما نديرها هنا ولا نبدا من هنا. اذا في لو كربون نيميرو 1 دابا نرجع لي غروب الكيل. كاين عندي لو ميثيل فين كاين في لو كربون نيميرو 3. اذا هنا بالنسبه لي زالسين هاد لا دوبل ليزون هي اللي كتحدد لنا الترقيم ديال لاشين كربوني، يعني كتفرض علينا اننا ناخذوا هاد لا نيميروطاسيون في هاد لو سونس 1 2 3 4 5. وبالتالي لو ميثيل كاين في 3. وكنكملوا بلي زاتوم ديدروجين، يعني كل مره كنشوف لو كربون شحال ناقصهم ليزون، يعني خاصهم يكونوا 4 ليزون كوفالونت. الوغ العدد اللي ناقصو ديال لي ليزون هما لي زاتوم ديدروجين، لان في هاد لا فورمول سيمي ديفلوبي ما كنبينوش داك لا ليزون اونتر كربون هيدروجين. ندوزو لالسين الثاني سي لو ميثيل بروبين. شكون اللي كيحدد لي شحال كاين كربون في لاشين برينسيپال؟ هو بروبين. الوغ لا تيرمينيزون ان يعني راه السين، بروب يعني راه كاين 3 اتوم دو كربون. الوغ كنكتبو هنايا 3 اتوم دو كربون بيسك راه السين يعني غادي تكون واحد لا ليزون دوبل. الوغ اما نديرها هنا علاش ما ذكروناش لا بوزيسيون ديال لا ليزون دوبل؟ لان الا درتها هنا راه في لو كربون نيميرو 1، درتها هنايا في لو كربون نيميرو 1 يعني بلا ما نذكر لا بوزيسيون ديالها. وكاين هنايا واحد لو غروب الكيل سي لو ميثيل. الوغ لو ميثيل ما ذكروناش حتى هو فين غادي يكون، لان ضروري خاص يكون في هاد لو كربون الثاني هذا، لان الا كان هنا لو ميثيل يعني الا كان مع هاد لو كربون هذا راه غادي تكون واحد لاشين لينيير، يعني راه غادي يكون عندي هنايا لو بوتين. ميم شوز الا كانت هنا راه غادي تكون عندي شين لينيير، يعني راه خاصها ضروري تكون في هاد لو كربون هذا. داكشي علاش ما ذكروناش ما عطاوناش لي زانديس دو بوزيسيون. او كنكملوا بلي زيدروجين. لو هنايا عندي دو ليزون، الوغ ناقصين 2 بالتالي H2. هنا عندي 1 2 3 4 يعني ما ناقص حتى ليزون، وهنا عندي اون ليزون اللي ناقصين 3 ليزون يعني 3 زيدروجين. ندوزو لالسين الثالث. الوغ هنا سي 2 3 دي ميثيل بوت 1 ان. الوغ كنمشيو لهاد بوت 1 ان يعني راه السين. الوغ بوت سي 4 وبالتالي في لا شين برينسيپال غادي يكونوا 4 اتوم دو كربون. فين كاينه هاد لا ليزون دوبل بيسك راه السين كاينه في لو كربون نيميرو 1. الوغ هنا كنحط واحد لا ليزون دوبل. كنمشي دابا لي غروب الكيل عندي دي ميثيل فين كاينين في 2 3. الوغ هنا اوتوماتيكمون راه هذا غادي يكون لو كربون 1، لان قلنا لا دوبل ليزون كتفرض علينا هاد الترقيم هذا، يعني نبداو من هاد لو كربون 1 2 3 4. الوغ هاد دي ميثيل يعني كاين في 2 وكاين في 3 يعني سي اش 3 سي اش 3. ونكملوا بلي زاتوم ديدروجين. الوغ هنايا كاين دو ليزون H2. هنا كاين 1 2 3 4. هنا كاين 1 2 3 الوغ سي H وهنا سي H3. دوزو لالسين الرابع. الوغ سي لو 3 ميثيل ابت 2 ان. الوغ ابت سي 7 اتوم دو كربون في لا شين برينسيپال. هنا 1 2 3 4 5 6 7. فين كاين هاد لا دوبل ليزون كاينه في لو كربون نيميرو 2، يعني اما نبدا من هنا ولا من هنا.
او مثلا هنا في لو كربون نيميرو 2 كاين عندي لو جروب الكيل سي لو ميثيل. وفين كاين في لو كربون نيميرو 3. الوغ سي 1 2 3 4 5 6 7 في لو كربون نيميرو 3 وبالتالي غادي يكون هنا. وكنكملوا بلي زاتوم ديدروجين اللي ناقصين. الوغ بالنسبه لهاد لاشين كتشوفوها بانها طويله، يعني باش نختصروا ما نبقاوش نكتبوا هاد الكتابه اللي هي طويله بزاف، نقدو هاد سي اش 2 كنشوفوا بانها كتعاود 3 د المرات، وبالتالي نقدو نكتبوا سي اش 2 ونديروا هنايا 3. يعني هاد الكتابه هادي غير باش نختصروا هاد لاشين هادي وصافي.